بسم الله. ماذا تفعل إذا تفاجأت أن في بيتك ثعبانا أو حية أو عقربا أو دابة غريبة؟ إياك أن تتسرع في قتلها قبل أن تؤذنها ثلاثا، فقد تكون من إخوانكم عوامر البيوت، إخوانكم الجن عوامر البيوت. استمع أخي الحبيب، أختي الكريمة، إلى هذه القصة الصغيرة لهذا الشاب الذي قتله الجن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يروى أن شابا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في مقتبل عمره، يبلغ من العمر ما بين 30 و40 عاما تقريبا. خرج هذا الشاب مع النبي صلى الله عليه وسلم يجاهد في سبيل الله